Bonjour يا ودي، شفتو برك راني en retard، راني معروضة العرس في قسنطينه وخصني صباط. خصني ربعة. لا لا، انتي خصاتك ربا، انا لازمني صباط parce que عندي صباط، بصح لازمني صباط على حساب هذيك la robe. جبت واحد la robe من عند So Chic، شريتها البارح، بزاف شابه، donc انا حبت لها الصباط كيما هي هكا هكا، وجيت لدالاس، شحال عجبتني دالاس. نشوفوا هنا. Voilà، هنا جيت لدالاس، قلت لكم parce que هذا هو le quartier اللي عجبني بزاف، ونشوف ان شاء الله نلقى. يا ربي ادعوا لي. البنات تاع سطيف بزاف هايلين، نتوما بزاف هايلين ونحبكم، راكمش تبانوا، نموت عليكم ونحبكم، حلوين يما شحال حلوين مساكن. حشمتوا في الاول ياك؟ قلت لكم ما تحشموش، انا تحشموا مني، انا تحشموا مني يا هايلين هايلين. دخلت عند بيت الحانوت، خيروا معايا برك، دوك نوريكم. هاوليك خيروا معايا please. شحال عنده le choix، شحال عنده le choix، الله يبارك. En plus شوفوا، سمكم نوريكم، هاوليك نوريهم البنات اللي يسكنوا في سطيف، كي تسحقوا حاجة روحوا هنا عند هذا كامود، هاوليك كامود، عباية شابه، واو، شوفي la qualité، شوفي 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 شوفي، طبعا الله الله. اسمحي لي البنات تاع سطيف اللي حابة زعما، انا عطيت لكم un bon plan، عطيت لكم adresse شابه. شوفي الحوايج، حابة تشري جي لهنا، انا عجبني كاع الحانوت اسمه كامود. هذا وين لقيت؟ قال لك شوفي شوفي الصواري، كلش كلش. La boutique اللي راهي تحتها عندكم deuxième boutique. شوفوا هذه شحال شابه. فيها tout ce qui on a créé un autre concept كان. مسيو معليش، راني partagيت عند سلام، راني partagيت. ما demandيتوش même pas la permission، انا حنحطها في story باش البنات تاع ستيف اللي يسكنوا هنا يجوا عندك، نعطيهم une bonne adresse. تاع ستيف parce qu'on fait aussi la livraison، on a misé surtout les autres wilayas، on a beaucoup de commandes في الولاية كامل، فماذا بيا تكون يعني la story تقيس يعني. هي très bien. تكوني في territoire algérien. Merci beaucoup. لا لا والله انا نديرها يعني باش ننفع البنات واحد اخرين ونوري لهم بلي عندك، tellement عجبتني la boutique تاعكم ما شاء الله، ونوري لهم نقول لهم بلي روحوا، لا روحوا عند كامود. بالكم نديرش على خماري، خماري كاع راح هاك يروح منه منه. قال لك la deuxième boutique فيها هاد اللعبة. Bon، قبل ما نحطوا la deuxième boutique تاع شيمينو parce que c'est un autre concept، c'est une autre. روحوا هنا بزاف عنده، عجبني. جيت la deuxième boutique ماشي بعيدة على، قال لي والله غير تجي مولاها مسكينه يعطيها الصحه، قال لازم تجي تشوفيها بزاف classe. شوفوها من برا، انتي ما تحبيش تباني مادموزيل. شوفوا هاولي كامود جاية هنا، شوفوا وين جاية، تخمي بزاف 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 شباب الحانوت. دوك ندخلكم، راح عندي واحدة من عند الزوج. واش رايكم البنات؟ Les deux couleurs بزاف. بزاف شابين، بزاف شابين بالحزام تاعهم. هذه عجبتني بزاف. انا عجبتني هذه. نشري هذه. اوه هذا. لا حابة.